انفينكس هوت 7 أسوأ جهاز في فئته. انفينكس هوت 7 أحسن جهاز في الفئة دي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بصحة وخير وسعادة. سبب اللي أنا قلته ده إن الشركة دي بصراحة شركة انفينكس هتلاقي ناس بتحبها جدا وتقول عليها كلام كويس وناس بتقول عليها كلام وحش، ودايما ما يختلف عليه الناس بيكون الاتنين صح. في حد له تجربة سيئة فبيقول كلام سيء، وفي حد له تجربة كويسة بيقول كلام كويس. فاحنا النهارده في المراجعة مش هنتكلم لا مع اللي ليه تجربة سيئة ولا اللي ليه تجربة كويسة. احنا هنتكلم على شيء بحيادية جدا، جهاز انفينكس هوت 7. قبل ما اتكلم على مواصفات الجهاز خلينا نتكلم ان دايما لما المراجع بيجي يشرح جهاز او يوضح جهاز او بيجرب الجهاز على حسب سعر الجهاز، على حسب الاجهزة اللي موجودة معاه في نفس الفئة السعرية، على حسب قوة الجهاز في بعض النواحي، على حسب القوة للمنافسين، على حسب حاجات كتير جدا. هو ما بيجيش يمسك الجهاز يقول انفينكس لا وحش، ده كذا لا كويس، ده مش عارف، لا ما بتبقاش كده. ما بيجيش يمسك الجهاز يقول ده كذا جيجا رام فالجهاز كويس جدا، ده كذا جيجا رام ده الجهاز وحش، لا خالص. بيقول كويس او وحش على اساس معين. فالنهارده هقول لكم رأيي وتجربتي في الانفينكس هوت 7، وهقول لكم ايه الاساس اللي بنيت عليه الرأي ده. خلونا نتكلم سريعا عن المواصفات السريعة للجهاز ونرجع نقول رأينا مع بعض. نتكلم عن الجهاز بشكل سريع. الجهاز بيجي بشاشة 6.2 HD بلس، وخامات التصنيع بتاعت الجهاز من البلاستيك اللي هو البلاستيك المط، ودي حاجة أنا شايفها بصراحة كويسة لأنه مش هيبقى سهل الخدش خالص. يعني حاولت حتى تخربشه أو حطيته جنب مفاتيح مش هيبقى سهل الخدش. هو ممكن يدي معاك بصمات لكن الحقيقة مش هيبقى سهل الخدش معاك خالص. الحاجة التانية الجهاز بيجي باتنين كاميرا خلفية، واحدة 13 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.0، والتانية 2 ميجا بكسل ودي خاصة بأبعاد العزل. أما عن الكاميرا الأمامية فهي 8 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.0 وفي فلاش امامي في التليفون. عادة بصراحة كاميرات انفينكس من النقط الكويسة في اجهزة انفينكس الكاميرات، وفي الجهاز ده برضو الكاميرات بتاعته كويسة بصراحة. وهسيب لك في صندوق الوصف لينك لصور لي كنت صورتها على الفيسبوك، وبرضو هتشوف الصور هنا على الفيديو عشان تعرف جودة الكاميرات بتاعت الجهاز. جهاز برضو بيجي بسعة تخزينية 32 جيجا ورامات 2 جيجا، وده بصراحة الترند اللي ماشي في الفئة السعرية دي. خلينا نقول ان الفئة السعرية اللي هي 2300 2350 الجهاز بيجي فيها دايما، الاجهزة بتيجي فيها دايما 32 جيجا ميموري و2 جيجا رامات. الجهاز ده جاي بسعر اقل من ال 2000 جنيه. اوكي، فطبعا ال 400 جنيه او ال 350 او ال 450 في الفئه السعريه دي بيفرق جدا مع مستخدم الفئه السعريه دي، وكلنا بيفرق معانا. لكن خلينا نقول ان الفئه السعريه دي انت بتتكلم في ده تقريبا ربع ثمن الجهاز. فالمبلغ بالنسبه القيمه بالنسبه للمبلغ، القيمة قليلة ولكن بالنسبة للمبلغ هي كبيرة. يعني انت تقريبا بتوفر حوالي 20% او 25% من ثمن الجهاز، فهو مديك نفس السعة التخزينية والرامات لأجهزة اعلى منه بحوالي 400 جنيه، فدي نقطة برضو كويسة. الحاجة اللي بعد كده اللي هنتكلم عليها هي البطارية. بطارية الجهاز 4000 ملي أمبير، فالبطارية برضو بطارية كويسة هتديك أداء كويس. هي تقريبا أنا بصراحة استخدمته كجهاز تاني، ما كنتش محمل ضغط على الجهاز قوي، فالبطارية اتشحنت معايا في فترة حوالي 2 و20 دقيقة، وقعدت معايا سكرين اون حوالي 6 ساعات ونص تقريبا، وده برضو شيء كويس في الفئة السعرية دي ان يبقى عندك بطارية كبيرة. الحقيقة بقى هتكلم على نقطتين انا مش حاببهم في الجهاز خالص، ولكن في واحدة منهم بالنسبة لي مبررة وواحدة مش مبررة. نقطة المعالج ال 685 بي، ده معالج ميديا تك. اعتقد في الوقت الحالي مش الافضل انك تنزل بالمعالج ده خالص، يعني كان يفضل انه يبقى بمعالج اعلى. وفي الفئة السعرية دي خصوصا، يعني هو لعبة هنا في الجهاز، قلل عشان ينزل لتحت ال 2000 بشويتين، وحط المعالج ده
كان هيعلى حوالي 200 300 جنيه لو كان حط معالج اعلى، فهو فضل انه يروح للمعالج الاقل اللي مستخدمي الفئة السعرية دي بيفضلوا انهم يقللوا في السعر. ولكن هي مش مبررة، كان ممكن نعلى بالمعالج سنة، لان خصوصا في بأعلى 150 جنيه تقريبا من سعر الجهاز معالجات افضل، ولكن ممكن تكون الذاكرة اقل. فهي اللي انا يعني صعبة بالنسبة لي شوية حتة المعالج دي. الجزء التاني اللي مش عاجبني ولكن مبرر هو ال 2G وال 3G. الجهاز ما بيدعمش خدمات الجيل الرابع ال 4G، ولكن هنتكلم هنا ان معظم الناس اللي بتجيب الجهاز ده سواء جاب الفئة السعرية دي كجهاز تاني وهو معاه جهاز اساسي بيكون فيه الخط الاساسي، سواء جاب الجهاز ده لشاب صغير او لحد من اولادنا بيستخدم الجهاز، سواء جبنا الجهاز لحد بيستخدم الفئة السعرية دي حد كبير في السن. المهم ان مستخدمي الفئة السعرية دي ما بيحتاجوش الانترنت ال 4G، بيبقى معظم شغلهم على الواي فاي لان الباقات عندهم بتكون قليله، فمش بيحتاجوا ال 4G قوي. لكن لو انت بتحتاج ال 4G او هو حاجه مهمه بالنسبه لك، ده مش هيكون مناسب ليك الجهاز خالص. خليني اقول لكم امتى ممكن تجيب الجهاز ده، او رايي بقى في الجهاز ده، ورايي ده مبني على اساس ايه. بصراحه الجهاز ده ممكن تجيبه لما تكون عاوز جهاز في فئه 1900 جنيه، تقدر تحط عليه تخزين كويس، تقدر تستخدم كاميرا في لقطات لطيفة كده تسجلها لنفسك، عاوز جهاز برضو فيه حماية بالبصمة والفيس انلوك، عاوز تجيب جهاز بطارية كبيرة تقدر تقعد معاك تصمد معاك وقت طويل، ولكن مش هو الجهاز اللي هتديله الاعتمادية انه يكون الجهاز اللي تلعب عليه جيمز واللي هو تعمل عليه شغل وتفتح من عليه ايميل وتعمل كل شغلك عليه. لا، الجهاز ده لو انت عاوز تتفرج على يوتيوب على فيلم، تقدر تستخدم عليه السوشيال ميديا بشكل كويس قوي، فيسبوك، يوتيوب، انستجرام، كل السوشيال ميديا هتبقى لطيفة جدا بالنسبة لك. تاخد صور وترفع صور من السوشيال ميديا والكلام ده هيبقى كويس ومناسب جدا بالنسبة لك. هتحمل على الجهاز؟ لا، مش هيكون مناسب ليك. لو جايب الجهاز عشان تلعب، هيشغل لك ببجي بس على كواليتي قليلة، هيبقى في فريمات بتقع منك في النص، يعني هنبقى شغالين مع بعض كده ايه، حاجات لطيفة، هتلعب عليه جيمز خفيفة. فهو الجهاز نهاية مناسب كجهاز تاني ليك، مناسب للشباب الصغير في السن، مناسب للشباب الصغير اللي انا بقصد بيهم اللي هم انا بعتبرهم شباب ال 14 وال 15 والسن ده، مناسب لحد كبير في السن عاوز جهاز بشاشة كبيرة بشكل لطيف بشكل زي الفلاج شيب. لان انت لما هتيجي في الاجهزة اللي سعرها 1800 و 1900، لو رجعت كده بذاكرتك مش هتقدر تجمع كل التركيبة مع بعض، بصمة، فيس انلوك، بطارية كبيرة، شاشة كبيرة، شاشة كويسة وخصوصا HD، بس شاشات انفينكس كويسة، فمش هتقدر تجمع التجربة دي. ففي خلطات كتير قوي جوه الفئة السعرية دي. الخلطة دي زي ما قلت لك نهاية، عشان يبقى دي حاجة تركز فيها، امتى تجيب الهوت 7؟ لو انت عاوز شاشة كبيرة، بطارية كبيرة، عاوز كاميرا كويسه وفوق المقبوله واحسن من كاميرات في 2300 جنيه و2400 جنيه، عاوز بصمه، عاوز شكل جهاز حديث وتدفع مبلغ قليل، الجهاز ده مناسب ليك. امتى ما تجيبش الهوت 7؟ لما تكون انت حد عاوز جهاز فيه اعتماديه قويه، شغل انترنت كتير، شغل جيمز تقيل، شغل الكلام ده كله، لا الجهاز مش مناسب ليك ومش هيكون لاعتماديه كبيره عليه. بشكركم يا رب ما كنتش طولت عليكم، وارجوكم تدعموني باللايك والشير والسبسكرايب، ولو عندك اي استفسار يا ريت تسيبهولي في الكومنتات، وان شاء الله هرد عليك على الاستفسار ده سواء هنا او على الفيسبوك، وهسيب لكم الصور ولينك صفحة الفيسبوك في الكومنتات، واشوفكم فيديوهات جاية ان شاء الله. وكان معاكم محمد النواوي.